اول حاجه هنعملها هنحط شويه سمنه ونحط شويه بصل وعليهم شويه فريك، اوكي؟ ملح وفلفل كتير وجوزه الطيب. اقلبها تقلبتين واحشي بيها، اوكي؟ هنشوف. لازم استنى عليها لما تدبل الطماطم والحدوته دي، يعني على طول اهو هتلاقوا الصوص احمر، مش مشكله. يلا انزل بقى كل ده يتقلب مع بعضه، و نديها شويه زياده.